السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ ان شاء الله تكونون بخير. اليوم رجعنا لكم فيديو جديد، فيديو مختلف عن بالقناة، فيديو ما نشرت عنه من قبل. انا مثل ما تعرفون قليل منكم انه بالمقاطع القصيرة يعرف انه انتقلت على ال Kick، بس انا ما نشرت لكم فيديو. الان هذا الفيديو غير، انا ما اطلبكم على ال Kick، بس اريدكم تحلوا لي مشكلة. يعني انا انتقلت لمنصة ال Kick، من انتقلت استمرت بها شهر ان شاء الله، الحمد لله. حققت 100 متابع، حققت انجازات يعني المطلوبة كبداية. بس من حققت الانجازات المطلوبة بالبداية يا شباب واجهتنا مشكلة. اتمنى اللي يعرفها لا يبخل. المشكلة وهي انه الانجازات مثل ما تعرفون انا حققتها هاي. من نطيت الذهاب الى صفحة العوائد اتفاجأت اريد اسجل بحساب انه العراق ما موجود. فاللي يعرف انه شنو المشكلة، العراق ليش ما موجود، وليش انطلقوا ال streamer العراقية الى العراق ما موجود، وشنو الحل البديل. انا اريد استلم مثلا، اريد استلم العوائد، هل ممنوع انه عوائد لو ما فعل لو اي شيء؟ ما اعرف انه شنو. بس الدول العربية موجودة مثل ما تعرفون، الدول العربية موجودة. ما اعرف هاي الدول العربية، الكويت، قطر، السعودية موجودين، بس دولة العراق ما موجودة. فاللي يعرف معلومة أو أي شيء يفيدنا بيه لا يقصر ويانا شباب. إن شاء الله احنا انطلقنا بال Kick وأريد أستمر. يعني هل العوائد الدول العربية ما موجودة لو بس العراق؟ أنا هاي المعلومة اللي أريد أعرفها. لو العوائد ما متفعلة لو إلا الشروط مثل ما تعرفون. والله خلينا نراويكم هنا، راويكم الإنجازات خاطر شنو يعني هاي الانجازات. يعني الا احقق الانجازات كلها هاي خاطر استلم العوائد لو شنو؟ ما اعرف انا هسه المعلومة اللي انا منطلق بال Kick راح استمر. انا البارحة وصلت ان شاء الحمد لله وصلت 100 متابع، فحققت الشروط. بس من حققت الشروط يا شباب واجهتني مشكلة كلش اذا انتم تعرفونها. انا الانجازات كلها حققتها، فاتمنى اللي يعرفها او عنده معلومة يوضح لنا اذا العوائد تجيني من ال Kick يعني شلون راح استلمها، فشلون انطلقوا ال streamer العراقيين اذا العوائد دولة العراق ما موجودة؟ هل انه العراق ممنوع عليه ال Kick او حساب Stripe ما ادري شنو اسمه؟ ما اعرف شلون راح احقق العوائد من ال Kick. يقصر علينا. تنسونا بال like شباب والاشتراك بالقناة.